Bonjour, aujourd'hui on va traiter l'opération de la consignation des emballages. Donc comme on a dit que la consignation est une opération de garantie assortie d'un gage. Ça veut dire celui qui désire bénéficier des emballages, il a la garantie. نبيعوا لي لا مارشونديز ديالنا بلومبالاج ديالنا حنايا تيخلي لينا اون غارونتي تيدي مع لومبالاج ديالنا اون اتوندون يرجع لينا لومبالاج ترجعوا ليه فلوسه. دونك ليكزومبل اللي عندنا هنا عندنا 100 بواط ا 30 درهم. دونك هنايا في هذا لو كا ماتيباغ غياخذ 100 صندوق من عند اليوس باش يوصل فيهم لا مارشونديز ديالو وغادي يخلي لهم 30 درهم على كل صندوق. Donc, automatiquement, l'opération se forme de garantie ou les consignation d'emballage. L'emballage, l'opération, la déconsignation. Donc, comment traiter la consignation? C'est une facture, alias matibar, marchandise, TVA, le net TTC 60 000. تتسالي لا فاكتور عاد تنزيدو لومبالاج تنسميو لو نت ابي. جو ريبيت لا فاكتور يقد يكون فيها غوميز، قد تكون فيها اسكونت، قد يكون فيها ترونسبور. دونك تنكملو لا فاكتور ديالنا نوصلو لو نت تي تي سي عاد تندير لومبالاج. بوركوا؟ باسكو لومبالاج ني با سومي à la TVA. Je répète, l'emballage n'est pas soumis à la TVA. Puisqu'on ne crée pas de la valeur ajoutée, il n'y a pas lieu de payer la taxe sur la valeur ajoutée. L'enregistrement, donc l'enregistrement, il est simple. L'écriture standard de base, l'EDNA, DIMA, achat, TVA, fournisseur. L'achat fait 50 000, TVA fait 10 000. Au d'un fournisseur, on a le net à payer. Pour réajuster le débit au crédit, تنزيد هنا واحد 3000 باش نبقى l'équilibre ديالي و le compte يتسمى fournisseur créance sur emballage. De la même manière, chez Alios, l'écriture standard هي vente de marchandises, TVA facturée 50,000 10,000. قدام client تنحط la valeur ديال le net à payer. Et pour rééquilibrer, j'ajoute 3000 في الكريدي وهذا لو كونت يتسمى كليون ديت سيغ امبالاج. دونك هذه تتسمى اوبيراسيون دو كونسينياسيون. ماتيبار شراو السلعه وخداو هاد لي بواط خلاو فيهم اون فالور دو 3000. نهار غادي ترجع ماتيبار لي كاس لاليوس، اليوس غترجع لها 3000. دونك نشوفوا لوبيراسيون دو لا déconsignation. Donc l'opération de la déconsignation, le premier cas, la déconsignation au prix de consignation. C'est-à-dire, غادي يرجع ليه l'emballage الثمن اللي كان خدم من عنده في الاول، خلى ليه 3000 غادي يرجع ليه 3000. كيفاش تكون دايره لوبيراسيون؟ تعطيونا ماتيبار غوتورن ا اليوس لا توتاليتي. شنو هي لا توتاليتي؟ c'est-à-dire les 100 boîtes ولا les 100 caisses. وتيقول لنا حدا او بري دو كونسينياسيون. انا كتبت هنا 30 درهم ولكن هي نورمالمون ما تتقاش باش فاش تيقول لك بري دو كونسينياسيون تترجع هنا لو ديبار تتشوف الثمن شحال كان. دونك 100 بواط توتاليتي دي بواط هي 100 او بري دو كونسينياسيون. نجي تنحط هنا كونسينياسيون دي كونسينياسيون سي دي 100 بواط 100 بواط شحال خلينا فيهم النهار الاول؟ 30 درهم. بشحال غير رجعهم لينا؟ بثمن 30 درهم. دونك 100 في 30 3000، 100 فوا 30 3000. حنا هنا في واحد لو كا لي سي ايغال دي، يعني لا ديكونسينياسيون قدها قد لا كونسينياسيون. خلينا لي 3000 درهم غير رجع لينا 3000. ليكريتور كيفاش نديروا ليها؟ هاد لو كونت اللي كان عندي هنايا في الديبي جو لو غليس فيغ le crédit ou تندوزو مع fournisseur. Donc si vous voyez هنا إلا خديت إلا هضرت على هاد لو كونت هذا هو هنا في الديبي باش نحطو هنا في الكريدي سولدا، اش بقى ليا؟ بقى لو كونت فورنيسور
فيه 3000 مع هنايا 36000. الا حليت لهم كونت شيماتيك غتكون عندي هنايا في الكونت فورنيسور 63000 وهنايا 3000. هي اش؟ هي سولد كريديتور ديال 60000. صافي دير رجعنا لهنا، يعني بحال غدا عليا غير سلعه مع التيفيا ديالها. ها هي اشا د مارشانديز تيفيا مع فورنيسور، تنجيو لهاد لو كونت هذا تنسولديه مع هاد لو كونت، و 3000 تتصولد مع 63000 بحال تتبقى غا اشا 50000 تيفيا 10000 و فورنيسور 60000. صافي دير لو كونت هنايا إلي soldé. Consignation égale à la déconsignation. Deuxième cas, هو la déconsignation au prix inférieur à la consignation. هنا ما تيباغ retourne alios la totalité des caisses au prix de 18 dirhams. شحال كنخدم عنده النهار الاول ب 30 درهم، شحال غادي نرجعهم ليه؟ غيرجعهم لي غير 18 درهم. بوكوا؟ دونك هنايا داك لوتيليزاتور، هاد لوتيليزاتور ديال لي كاس اللي تياخذ لينا كل مره لي كاس، كل مره غادي يجي يخلي ليا ما تيباغ، كل مره تيجي يخلي لنا 3000 درهم، تيدي هذوك لي كاس تيخدم بهم وتيعاود يرجعهم لينا. دونك لي كاس حنايا واخدينهم باش نخدموا بهم حنايا، ولا خدام بهم هو اللي مستافد. يخلي ليا 3000 درهم، يدي 100 صندوق يخدم بها، تيرجع عليا تنعطيه 3000 درهم ديالو، يعني ما تيضيعش. وانا دوك الصنادق فاش غادي لوسكي سيغون ابيمي ما يبقاوش صالحين، غير خصني نشري وحدين اخرين، ما غيشريهمش ليا هو. دونك اش تندير معاه؟ تنقول ليه اسيدي الا بغيتي دي من عندي هذوك لاكاس غادي نعتبر راسي بحال كريتهم لك. كيفاش غادي نكريهم لك؟ غتخلي ليا 30 درهم على كل واحد باش الا ما رجعتيهمش للقا باش نشري وحدين اخرين، ولكن نهار غترجعهم ليا غنعطيك غير 18 درهم على كل واحد، ما نرجعش لك 30 درهم. هذيك 12 درهم ديال الفرق غنعتبر راسي بحال كريتهم لك. يعني حنا خصنا نربحوا معاك. الا ما بغيتيناش نربحوا معاك شري صنادق ديالك. دونك هذا هو لو برانسيب. لا توتاليتي دي كاس تنحط هنا سي دي 100 كاس 100 كاس، شحال خلينا فيهم النهار الاول 30 درهم، بشحال قلنا غادي يرجعوهم لينا ب 18 درهم. دونك هاد لو كا هذا دي كونسينياسيون دي 1800 صغر من لا كونسينياسيون لي 3000. دونك حنا في لو كا ديال دي كونسينياسيون او بري انفيريور لا دي كونسينياسيون. هنا كانت عندي سي ايكال دي، كانوا عندي جوج سطور لونغيسترومون دو لين. هنا دي صغر من سي، ديما غيبقاو عندي دوك لي دو لين فورنيسور و فورنيسور كريونس سور امبالاج، وغادي تزادوا وسط منهم جوج ديال لي لين مالي تيفيا. و دو لوتر كوتي كانت عندنا كليون مع كليون ديت سور امبالاج، غتبقى هي نيت كليون مع كليون ديت سور امبالاج، لكن غتزاد وسط منهم بوني تيفيا. مالي هما دوك الفلوس اللي ضعنا فيهم بالنسبه لاشتور، بوني هما الفلوس اللي ربحات اليوس مع ماتيبار اون ريزون دو سي فولي هذيك لا لوكاسيون اللي درنا ديال لومبالاج. دونك هنا تنحط 3000 اللي حسبت هنايا، وهنايا تنحط 1800 اللي حسبت هنا، وهنا تندير لكم قدامهم دي و سي. هاد لو بروميي كا هنايا سي دي، درت هنايا دي سي دي سي، واخا تقلبوهم ماشي مشكل. علاش؟ لان السي ايكال دي. هنا سي با باغي، الا قلبتي دي مع السي غيولي عندك ديزيكيليبر. سي تتحط قدام الكونت ديال فورنيسور كريونسيون امبالاج، والدي غنحطوها قدام فورنيسور. اي دو ميم بور لو كليون، 3000 على الكونت كليون ديت سور امبالاج و 1800 قدام كليون. المالي كيفاش تنحسبوه؟ المالي هو والبوني حساب واحد، تناخذوا لا كونسينياسيون وتنقصوا منها لا ديكونسينياسيون et on la divise par 1,2 باش نرجعوها hors taxe. Donc 3000 moins 1800 هي 1200، تنقسموا على 1,2 تعطينا 1000. ça veut dire بان هنا اليوس فاش غادي ديو الماتيباغ 1200 درهم ما غياخذوهاش كامله، غادي يديروها في جيبهم. علاش؟ لانها تخلقات اون فالور اجوتي، اون دوا ا ليتا اون تاكس
sur la valeur ajoutée. يعني دوك الفلوس اللي خديتي فيهم حقك وحق ليطا. دونك ديتي لي 1200 ها هي تنقسمو على 1.2 باش تبقى 1000. هذه هي لابار ديالك. و تي في ريكوبير ولا تي في فاكتوري سوا تناخدو المالي الا كان عندنا لو كا ديال لاشا ملتيبيي بار 20 ولا البوني ملتيبيي بار 20. ديما لو ميم كالكول قلنا بالنسبه للبوني والمالي. دونك لا تي في سي لو ميم كالكول. المالي 20% بور لا تي في ريكوبيرابل، تي في فاكتوري البوني فوا 20% تعطينا ديما 200. دونك الا شفنا هنايا اليوس كانت واخده من عند ماتيبار 3000 درهم ولكن رجعوا لي غير 1200 1800. شحال داو ليه؟ داو ليه 1200. هذيك ال 1200 فيها 1000 ديالهم وفيها 200 ديال ليطا. دو لوتر كوتي ماتيبار تيقول مشات ليا 1200 درهم. 1000 سي اون شارج بالنسبه لي مشات مالي، و 200 تتبقى اون تي في récupérable. Et si vous avez fait la remarque, dima, il y a la déconsignation au prix de consignation. Ou là, la déconsignation au prix inférieur à la consignation, dima had le compte, la valeur initiale qui est le crédit. لاش؟ باش هذا اللي كان في الاول قلنا تيتصودا هو كان هنا الحاله الاولى تيبان هنا رجعنا بثمنهم، وواخا رجعوا مقل من ثمنهم ديما تيبان هنا. وغادي نشوف معكم دابا لو تروازيام كا وتا هو غادي نلقاوه تا هو هنا. شنو هو لو تروازيام كا؟ لا سيسيون دي زومبالاج. لا سيسيون دي زومبالاج سا فو دير لا نون ريستيتيسيون. نون ريستيتيسيون هو لومبالاج مرجعش. Matibar informe Alios qu'il gardera l'emballage. Donc Matibar تعلم Alios بأنهم ما غيرجعوش l'emballage. Alios غادي يعتبروا راسهم بأن داك l'emballage باعوه لماتيبار، وماتيبار منين ما بغوش يرجعوا l'emballage غادي يعتبروا راسهم بأنهم شراوه. كيفاش تنديروا لو تريتمون كونطابل؟ تناخذ لا كونسينياسيون 100 بواط كامله تنضربوها في الثمن ديال الاول 30 تتعطينا 3000. هادو هما الفلوس اللي خلاو ليهم النهار الاول. دونك لا فالور ديال لومبالاج شحال هي؟ تناخذوا هاد 3000 تنقسموا على 1.2 تتعطينا 2500 اور تاكس. لا تي في راه تنشدوها 2500 ملتيبيي بار 20% باش تعطينا 500. ليكريتيو كيفاش دايره؟ ماتيبار ما بغاوش يرجعوا لومبالاج دونك تعتبروا راسهم شراوه. كون شراو لومبالاج وخلصوه اون اسبيس ولا باغ شيك غيديروا اشا دومبالاج 2500 تي في 500، وهنا غادي تكون عندنا بنك ولا كاس. ولكن هما هنايا باش غادي يخلصوا هاد لومبالاج غادي يخلصوه بالفلوس اللي خلاوهم كارونتي النهار الاول. جو ريبيت، ماتيبار فكروا انهم يشريو لومبالاج ديالهم، غيدوزو هاد ليكريتور غيشريو ب 2500 تي في 500 وغيخلصوا 3000 درهم يا بلا كاس ولا بلا بنك. ولكن هنا اشنو طرا؟ خلاو واحد 3000 درهم للاليوس على شكل كارونتي، ومن بعد لقاو راسهم بانهم هذاك لومبالاج بغاو يحتفظوا به يخدموا به، دونك غادي يعتبروا راسهم بانهم شراوه. ولكن باش خلصوه بهذوك الفلوس، ماشي غنعاودوا نجبدوا فلوس اخرين من لاكاس، هذوك الفلوس اللي كنتي مخليهم كارونتي غتسمح فيهم. دو لوتر كوتي اليوس باش ما رجعوش لهم لومبالاج تعتبروا راسهم باعوه. كلاس 7 برودوي اكسسوار فونت دومبالاج بالتي في ديالو، والكليون باش تخلصنا عنده من الفلوس اللي كان مخلي لينا هذيك 3000 ما بقاتش غترجع ليه. دابا اليوس شنو غادي يديروا؟ غادي يهزوا ديك 3000 درهم وغادي يمشيو يشريو حتى هما اونبالاج ويخلصوا التي في ديالو ويخلصوه كاش وياخذوا واحد اخر جديد. دونك جو ريبيت 3 كا قلنا سي ايغال ا دي، دي انفيريور ا سي، ou la cession des emballages. Les 3 cas تيكون l'emballage تيتصولدا هنا وهنا
وتهنا ديما 3000 كيما بغات تكون الحاله، غايه تدوز في 2 سطوره ولا في 4 سطوره ولا في 3 سطوره. اي دو ميم بور لو كليون. دونك بور ميو اسيميلي هاد لي بارتي غادي نشوفو ان كا جينيرال. غناخد هنا achat de marchandises 20 000 dirhams فيها remise ديال 4% وعندنا 100 كيس à 60 درهم لا كيس. باش غادي يقولوا لنا من بعد رجعات 40 كيس بثمنها و 40 كيس رجعات ب 48 ستادير بقل من ثمنها و لو ريست اي نون ريستيتيي، هذاك الشيء اللي بقى ما رجعش. دونك كيفاش غادي ندوز ليكريتور؟ لا بروميير اوبيراسيون هي تناخذ لا فاكتور ديالي مارشانديز غوميز تعطيني نت كوميرسيال، تنتبعها بالتي في ا نت تي تي سي. كما قلنا تنوقفوا لا فاكتور عاد تنجينا تنزيد لومبالاج. شحال هو لومبالاج؟ 100 كيس à 60 درهم، 100 fois 60 هي 6000، نزيد على 23400 دونك لو نيت ا بيي هو 29040. كيفاش غنديرو لونجسترومون ديالها؟ هنا عندنا بيان سور اشا، غنخدمو على لو كوتي اشا. اشا دو مارشانديز نحطو لو نيت كوميرسيال، لا تي في ا، فورنيسور تنحطو لا فالور جلوبال. Et pour rééquilibrer, تنزيدو هاد لو كونت فورنيسور créance sur emballage. نجي للدوزيام اوبيراسيون كيقول لي روتور دو 40 كيس au prix de consignation. تنجي تنحط سي دي 40 كيس 40 كيس بشحال خرجوا النهار الاول 60 تنجيبها من هنا. واش قال لي في لوبيراسيون؟ تيقول لي او بري دو كونسينياسيون، ما تيقولوش لي ب 60 باش انا نرجع نقلب عليها كما شفتوا. دونك 40 كونسينياسيون خليت 40 خلينا فيهم 60 درهم، دي كونسينياسيون 40 رجعي لنا 60 درهم على كل واحد. دونك حنا في لو كا سي ايغال دي تندوز دو لين 2400 مع 2400. دوزيام اوبيراسيون هاد المره تيقول لنا رجعنا 40 ولكن هاد المره او بري دو 48 درهم. اش تنديرو؟ تنحط سي دي 40 40 شحال خلينا فيهم النهار الاول 60 بشحال رجعهم لينا ب 48. دونك كان خصو يعطينا 2400 درهم، عطانا غير 1920. كل وحده تتمشي لبلاصتها. سي تجي لهنا والدي تطلع هنا. دونك عندي 2400 مع 1920. وبيان سور غادي يخلقوا لي مالي و تي في ا. المالي كيفاش قلنا تنحسبوه؟ تناخذوا السي تنقصوا من الدي 2400 ناقص 1920 ديفيزي باغ 1.2 تتعطيني 400. دونك تنحط هنايا 400. وكيفاش تلقى 80؟ هاد لي 400 جو لو ملتيبل باغ 20%. وديما اون في ان كونترول اونتر ديبي كريدي باش نشوفوا واش عندنا ايغاليتي او نو. لا ديرنيير اوبيراسيون تيقول لنا لو ريست اي نون ريستيتيي، المهم ما رجعش. الا ما رجعش سيتادير حنا اللي دايرين لاشا ما رجعناش. الا ما رجعتيش اعتبر راسك بانك شريتيه وخلصتيه بالفلوس اللي خليتيهم غارونتي. اول حاجه لو ريست شحال هو؟ كانت عندنا 100 صندوق رجعنا 40 ثمنها، 40 بقل من ثمنها. دونك لو ريست هو 20. تناخذ لي 20 كاس ملتيبلي باغ 60 صافي 1200. هاد 1200 هي اللي تتحط هنا. وباش نلقى لا فالور ديال لاشا دومبالاج، هاد لا فالور هادي جو لا ديفيز باغ 1.2 تنقسموها على 1.2 باش تعطينا اور تاكس. وهادي تلقاوها هنا اون ملتيبلي باغ 20%.
وقلت لكم على لو كونت تيت سولدا شحال كانت فيه هنايا في الديبي. الكونت 3413 كانت فيه 6000 ديبي. رجعنا 40 بثمنها عطاتنا 2400، وهنا 40 بقل من ثمنها هي 2400، و20 ما رجعناهمش. دونك 2400 2400 1200 6000 موان 6000 سولد ديبيتور زيرو. الكونت سولدا كان بالامكان ديالهم غادي يقولوا لنا هنايا في هاد لوبيراسيون خدينا 100 كاس ب 60 غيقول لنا رجعنا لي كاس كاملين ب 60. دونك نحط هنا 100 في 60 غتعطيني 6000، 100 في 60 6000، وليكريتور غدوز 6000 6000 وسالينا. ولا كان يقد يقول لنا بان لي كاس كاملين رجعوا بقل من ثمنهم ب 48. غنحط هنا 100 في 60 غتعطيني 6000، وهنايا 100 في 48 غتعطيني 4800، غتولي عندي هنا 4800 وهنا 6000. وفي المالي هذه ناقصه هذه مقسومه على 1.2 غادي تعطيني 1000 وهنا 200، وغنكونوا سالينا. ولا يعطيني لوكا كامل يقول لنا 100 صندوق كامل ما رجعتش، وغنحط هنا 100 في 60 6000 غتكون عندي هنا 6000 نقسم على 1.2 تعطيني هنا 5000 وهنا 100. صافي دير هادوك لي كاس اللي خدينا حنا النهار الاول نقدو ليكيديهم كاملين في اوبيراسيون وحده. ولكن لا، الامتحان ديما غيعطينا لي كا بحال هكا، اون بارتي رجعات بثمنها، اون بارتي رجعات بقل من ثمنها، اي اون اوتر بارتي ما رجعتش. هذا اللي شفنا هنايا لو كا دين فونت. نشوف معكم هنايا بلوتو هنا لو كا داشا. غادي ناخذو ان كا دو فونت لو ميم طرافاي، دابا تشوفوا سكي سباس شي لوتر كوتي، يعني عند لو فوندور. عندي اكزرسيس هنا بحال الاول، فونت دو مارشانديز 3000، هنا ما عندي لا غوميز لا والو. امبالاج 100 كاس 40 درهم، غير رجع لينا الكليون 50 بثمنها، 40 بقل من ثمنها، و لو كليون نوز انفورم كو لو ريست اي ابيمي، يعني لو ريست ديتروي تهرس. 100 نحيدو منها 50 في 40، دونك واحد 10 ديال الصنادق تهرسوا، دونك كنعتبروا بحال بعناهم ليه. ليكريتور بلوتو لا فاكتور est normal 30000. Maintenant le remise la escompte, on passe directement à la TVA 6000. Net TTC 36000. تنجي هنا تنزيد لومبالاج 100 صندوق ب 40 درهم قلنا، ها هي 100 في 40 4000. لو نت ا بي 40000. دونك فونت دو مارشانديز 30000، TVA فاكتوري 6000، الكليون تنحطو لا فالور ديال نت ا بيي وتنقادو ليكيليبر بهاد لو كونت كليون ديت سور امبالاج. Retour de 50 caisses au prix de consignation نحط سي دي 50 50. شحال خرجوا النهار الاول 40 باش نرجعوا من عندنا 40. 50 في 40 2000، 50 في 40 2000. دونك قد كونسينياسيون قد لا دي كونسينياسيون سي ايغال دي. حنا في لا بروميير كا لو بروميير كا اللي فيه دو لين كليون مع كليون ديت سور امبالاج غندير 2000 2000. دوزيام اوبيراسيون تيقول لنا روتور دو 40 كيس او بري دو 34، يعني 34 قل من 40. تنجي تنحط سي دي 40 40 شحال خلينا فيها النهار الاول 40، شحال رجع لينا ب 34. هنا 1600 هنا 1360. دونك سي est différente à D ou D est inférieur à C. هنا في الدوزيام كا سي تنحطها في بلاصتها، ها هي سي والدي تنحطها في بلاصتها، وغيتخلق ليا بيناتهم ان بوني بلوس تي في فاكتوري. شحال هو البوني؟ سي موان دي ديفيزي بار 1,2. 1600 نحيدو منها 1360 هي 240 نقسمو على 1,2 هي 200. دونك هنا تعطيني 200. وباش نلقى لا تي في 200 تنضربها ب 20% باش نلقى 40. لو ريست قلنا 100 كاس نحيدو منها 50 اللي رجعت بثمنها و 40 اللي رجعت بقل من ثمنها، دونك بقاو 10 ديال لي كاس. ما بغاش يرجعهم لا فالور ديالو هي 400 درهم، دونك ما رجعش لينا 4 ديال لي كاس، مشات ليه 400 درهم. تنعتبروا راسنا بعنا ليه لومبالاج. ولكن لو بلوز امبورطون هو هاد السي تتبان ديما في هاد لو كونت. وباش نلقى
هذه je divise par 1,2 وباش ندوز لهنا je multiplie par 0,2 اللي هي 20%. Donc j'espère que j'étais suffisamment clair et merci pour votre attention.